قرار عاجل من السكة الحديد رفع مكافأة قائد قطار النوم إلى 500 جنيه. تعرف على التفاصيل الكاملة لهذا الخبر. أعلن مصدر بالسكة الحديد رفع قيمة المكافأة المالية لقائد قطار النوم ومساعده عقب نشر القاهرة 24 قيمة المكافأة على خليفة منع اصطدام القطار بجرار زراعي، وذلك بعدما أصدر المهندس مصطفى أبو المكارم رئيس هيئة السكة الحديد تعليمات إلى المهندس مجدي عبد المنصف رئيس الإدارة المركزية لشؤون المنطقة الجنوبية بتعديل المكافأة المالية له. وأوضح المصدر أن قيمة المكافأة بلغت 500 جنيه بدلا من 300 جنيه إلى جانب تكريم قائد قطار ومساعده، مشيرا إلى أن هيئة السكة الحديد قدمت في وقت سابق مكافأة مالية 300 جنيه لكل من خالد أحمد الليثي قائد القطار ومحمود مأمون مساعده، إلى جانب قيامة النقابة العامة للعاملين بالسكة الحديد ومترو الأنفاق بتكريمهم من خلال إرسال مندوب من النقابة وإعطائهم شهادة تقدير. وتعود الواقعة إلى تمكين خالد الليثي من قائد قطار النوم ومساعده رقم 86 خط القاهرة أسوان من إيقاف القطار بشكل كامل قبل الاصطدام بجرار زراعي محمل بمحصول القصب، ويشمل ما يقرب من 4 مقطورات خلفه، وذلك أثناء عبوره من أحد المنافذ غير الشرعية على شريط السكة الحديد في المنطقة الواقعة بين محطتي أسوان وضراوة. وفور تمكن القائد القطار ومساعده من إيقافه بشكل تام، تم إبلاغ مراقبه الحركة بوجود جرار زراعي على شريط السكة الحديد. أثناء مروره إلى الجانب الآخر علق الجرار الزراعي فوق السكة ولم يستطيع التحرك، وذلك بالخط الطالع للسكة الحديد للقطارات المتجهة إلى محطة أسوان. وبكده نكون وصلنا لنهاية هذا الخبر. طبتم مطابق توقيتكم، نلقاكم دائما في أفضل صحة وحال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.